ناولني ايديك لعندي، لك هات لا تطلع فيني بنوب. زهرة يلا. خلي بالك. شيء لك كل هالجرجعة وعم يجيبوا لي أكل منيح. لا الشغلة فيها إنا. آخ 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 آخ، رح موت رح موت. آه آه، دخيلكن دخيلكن. آه آه آخ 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 آخ، رح يموت الزلمة يا شباب. خليه يفطس بالناقص منه. لو مات بنكون عم نخالف تعليمات المعلم فاضل. والله مزبوط. دخيلكن. ايه شو رح نعمل هلا؟ خلص نتركه للصبح، والصباح رباح. آخ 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 آخ. لا خير، شو في؟ شو بك؟ بطني بطني شكله موجوع عن جد، هيك الظاهر. لازم نجيب له حكيم هلا. ايه ايه، الحقوني الحقوني. آه. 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 السريع السريع، حرك بسرعة، انتبه انت وياه. خليك عم تراقب لهنيك. طولت جيتهم. روي، بجوز الطريق يكون طويل. حتى لو كان الطريق طويل، طولوا زيادة عن اللزوم. طول بالك يا مفيد، الا ما يجوا. خاف يموت معنا الزلمة، منكون بشيء منصير بشيء ثاني. إيه وحد الله، وحد الله، بجوز من وجعه قام نام الزلمة. شو بك؟ الله يستر، الله يستر. ها وصلوا وصلوا، ليكن وصلوا. طيب رمزي رمزي، لا تنسوا اللي فهمتكم اياه، فهمتوا؟ لا تاكل هم، لا توصي حريص. عجل يا حكيم. وين مريض؟ جوا. خير، ليش الشباب ملتمين؟ هذا مو شغلك، بتفوت بتشتغل من تم ساكت. يلا فوت. حاضر امرك. فوت يلا. خلوا عينكم. آه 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 آه. خير خير. آه خير. بطني. سلامتك سلامتك. بطني بدي مي دخيلك. جيبوا لنا مي لو سمحتوا. بدي مي. تتركوه بلا مي معقول؟ جيبوا لنا مي لو سمحتوا. مشي مشي. بدي مي بدي مي بدي مي بدي مي. كيف عم بطنك؟ سلامتك سلامتك. ليه على ظهرك لو سمحت؟ خلي فحصي. ولا شرف. حطها حكيم، حطها الله يخليك. شو عملتوا حكيم؟ معه التهاب حاد بالامعاء نتيجة اكل على الارجح مسموم. تعطوها الدواء لمدة 3 ايام صبح ومساء. في حال ما تعافى لازم زوره مرة ثانية. مشي. شرف معي. يا رب يا رب. سلامتك معافى. هاني الله يسلمك حكيم، الله يسلمك حكيم. حكيم؟ عذبناك حكيم. بعد كرمينك واجبنا. الله يعطيك العافية حكيم. أنا مخطوف. أنا مخطوف. سلامتك حكيم. عطولها الكلب. شوفي شو صاير. شرف. برافو عليك، منيح اللي قتلته. لا توصي حريص معلم. دير بالك منيح، لأنه الظاهر نمس. بأمرك معلم. دير بالك. بأمرك. سلام. مشي. قوم حرك حرك. اطلع لفوق، اطلع. بدك تحتال علينا يا واطي؟ لك ايدك، اصحك تغلط. سد بوزك ولك. اهدى ولا تغلط عم بقول لك. ايدك ولك. وينك؟ اياك تفكر بإهانتي. إذا ما بتعرفني اسأل عني، الشام كلها بتعرفني، أنا أبو طالب القنواتي، ما بسمع لك، وإذا بدك شيء رعبتي سدادة، قول شو بدك. هاد مو شغلك. شغل مين؟ لا تسأل. بدي أسأل. حاطيني صاركم كم يوم بين هالقوبة الزعران، قلي. قلت لك لا تسأل، نحن ما معنا صلاحية نجاوب. لك شو بدكم؟ لك بدكم مال، بدكم جاه، بدكم سلطان، احكي. لا. شو بدك؟ للأخير، إذا بقيت تتحايل مثل ما عملت مع الحكيم، قسما رح نصب غضبنا فوق راسك ونقلب ليلك نهار ونهارك ليل. تقلب ليلي نهار ونهاري ليل؟ لك يا ابن الحلال، قاعد أنا بين قوبة هالزعران بدك تقلب ليلي نهار؟ راسه لك. اصحك. خدوه، خدوه لهالواطي. قوم قوم يلا فوت لجوا، فوت نبيل. اتغذى. لشوف شو اخرتها معك. سكر. دير بالك عليه. يا ما شكت روحي ويا ما ندهى القلب، شرياني وجروحي تنده إلك يا رب، ببكوتي ونوحي تهون علي الصعب. روح يا ريحان سلم أحباب القلب. لا.